السلام عليكم. في إطار المتابعة ديال التلاميذ المتابعة الدراسية بطبيعة الحال وبتنسيق مع أساتذة مادة التربية البدنية تابعين للثانوية التأهيلية أبو حيان التوحيدي المديرية الإقليمية النواصر، تنقترح لكم اليوم اون سيونس براتيك ادابتي بيان سور فيو لي كونديسيون اللي كنعرفوها الجميع اللي كتلزم علينا نبقاو في المنازل ديالنا ونتابعوا الدراسة ديالنا عن بعد، وايضا نتابعوا حصص النشاط الرياضي بيان سور اللي تيكون ادابتي بالتنسيق مع اساتذه ماده التربيه البدنيه. دونك لا سيونس ديال اليوم ان شاء الله غادي نقترح لكم اون سيونس جينيرال اللي غادي نحاولوا نقيسوا فيها واحد المجموعه ديال لي بارتي دو كور، و ميم طون غادي تكون اون سيونس ميكست اللي فيها لو كارديو و لو رونفورسمون. دونك نبقاو مع اول تمرين. دونك غادي نبداو ان شاء الله ليكزارسيس نيميرو 1 بطبيعه الحال من بعد فتره ديال ليشوفمون غادي نبقاو مع ليكزارسيس نيميرو 1. غادي نحاول في شاك اكزارسيس جو في دوني ان شاء الله دوز اوبسيون، يعني جوج ديال المستويات على حسب المستوى ديالنا وعلى حسب لو ساكس واش ان غارسون ولا اون في وعلى حسب لو نيفو سكولاريتي. وفي الاخر ديال لا فيديو نعطيكم لا ديوري ديال ليفور ولا ديوري ديال لا ريكوبيراسيون. دونك غادي نبداو مع اول تمرين وبهذا الشكل، هو ما يعرف بالسكوات. غنحاول بهذا الشكل هذا ننزل ونعاود نرجع فلاكسيون ديال لي جونو ونعاود نرجع لا بوزيسيون انيسيال او لا بوزيسيون دو ديبار. دونك جو ريبيت فلاكسيون ديال لي جونو، نحاول لا فاس ديالي فيغ لاريير و فيغ لو با، نحاول لي جونو ils doivent pas dépasser les orteils بهذا الشكل هذا وترجع. هذه اوبسيون فاسيل او لا نيفو 1، ممكن نديرو نيفو 2 او لا اوبسيون 2 نديرو اون شارج باغ اكزومبل اون بوتاي دو نشدوها بهذا الشكل هذا لو ميم اكزارسيس زايدين غير ان بو ولا شويه ديال لا شارج. دونك اون بوتاي ونقومو بنفس لو برانسيب او لا بلو ميم اكزارسيس نزلو عفوا بهذا الشكل هذا. دونك نعاود نذكر l'exercice ديال لو سكوات deux options. Option numéro 1 مثلا pour les filles، و option numéro 2 فيها on ajouter la charge bien sûr la charge adaptée على حسب لو نيفو ديالي وعلى حسب السن ديالي، وننزلو بلا ميم فاسون اللي زايد هي la charge. Inch'Allah, on passe à l'exercice numéro 2, les jumping jack. Deux options. On commence par l'option facile, option numéro 1. Attendez, est-ce que là, on a alterné à droite, à gauche. Ready. Option facile. Deuxième option numéro 2, on a l'option la plus avancée. Attendez, est-ce que là, donc, chaque exercice, on va essayer de vous donner deux options, une option facile et une option avancée. Donc, Inch'Allah, exercice numéro 3, les pompes. Kulchi, tiarf, les pompes pour l'ahmiya dialhom. Donc, غادي نبداو, bien sûr, c'est un exercice de renforcement. غادي نبداو l'option facile. Sur les genoux, هاد la position de départ. Voilà. Les mains ou les pompes, les cartons et les épaules. ونزل من لي هونش حتى لو ديال لو كور حتى نقرب لو سول وترجع لا بوزيسيون دو ديبار. دائما مع لي بومب هاد المره اوبسيون نيميرو 2 ولا اوبسيون افونسي. Les mains sur les pommes. نحاول نديرو ان alignement بين toutes les parties du corps ونحاول ننزل حتى نقرب لو سول وترجع لا بوزيسيون دو ديبار. يعطينا هذا الشكل هذا 1 2 3 4 5. Exercice numéro 4, les fentes. La position de départ هي هذا الشكل.
تنحاول ندير نافونسي بين جامب، ندير فليكسيون ديال لو جونو ونعاود نرجع لا بوزيسيون ديبار، نخرج لا جامب الثانيه فليكسيون ديال الجونو ونعاود نرجع لا بوزيسيون ديبار، وحتى هي فيها دو نيفو او لا دو زوبسيون. دونك اوبسيون نيميرو 1 عطينا هذا الشكل، خرج وتنزل وترجع. دونك 1 2 3 وترجع 4. جو ريبيت 1 فليكسيون ديال الجونو، نزل اونتر لي جامب في لو سونتر، لي جونو او الجونو ما ديباسيش لي زورتاي وترجع. هذه اوبسيون نيميرو 1. اوبسيون نيميرو 2 ممكن نزيدو اون شارج و بيان سور باغ du matériel adapté واللي متوفر عندنا في المنازل ديالنا. دونك اوبسيون نيميرو 2 نفس لو برانسيب، نفس اكزرسيس اللي زايد هو لا شارج او لا لي بوتاي. دونك تعطينا هذا الشكل هذا 1 2 1 2. Dernier exercice, ou l'exercice numéro 5, on va viser, Inch'Allah, ou bien on va cibler la partie centrale du corps. Donc, on a le dos, le sol, on déroule un angle de 90 degrés, l'articulation hanche, la même chose, l'articulation des genoux. Ou toujours, on vous donne deux options, option facile, l'option avancée. Donc, premièrement, l'option facile, l'exercice 1, 2, 3, 4, 5, 6. On passe à l'option avancée, ou bien option numéro 2. Ou d'ailleurs, c'est un challenge. Alors, un joueur très connu lance un challenge. فهاد l'exercice هذا، هاد التشالنج عزلنا لكم درنا لو شوا ديال هاد l'exercice. لو تشالنج ديال لو جوور بلا ما نذكروا الاسم ديالو راكم عارفينو، هو اللي لونسا هاد التشالنج. دونك 90 درجة ونحاول نطلع الفوق 1 2 3 4. نشوفوا شكون اللي يدخل معنا لهاد التشالنج في لي زاليف. إذا نتمنى تكونوا إن شاء الله متابعين معنا الحصة، وبطبيعة الحال من هذا تكونوا متابعين الدراسة ديالكم عن بعد. نذكر أنه قبل لي فور ضروري من اون بيريود ديشوفمون او موان 5 مينوت نخدموا التمارين اللي عطيناكم numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4, numéro 5. Chaque exercice fait deux options, l'option facile ou l'option avancée. من بعد اش تيبقى لينا هو لو طون دو ترافاي ولا لو طون دو ترافاي و لو طون ديال لا ريكوبيراسيون. دونك تنقولوا انه بالنسبه لي طون كومان بروميير اني و ميم دوزيام اني غادي يخدموا ان شاء الله بنفس لا ديوري ديفور اللي هي 20 سكوند. دونك 20 سكوند جو ريبيت بالنسبه للطون كومان بالنسبه للبروميير اني وبالنسبه للدوزيام اني. فين غادي يكون عندنا الفرق؟ يكون عندنا لا ديفيرونس في لو طون ديال لا ريكوبيراسيون. On commence par les troncs communs. Récupération 30 secondes. بالنسبة les premières années bac, récupération 20 secondes. Ou بالنسبة les 12e année bac, récupération 10 secondes. Je répète, بالنسبة les troncs communs 20 secondes ديال le travail ou 30 secondes ديال la récupération. بالنسبة la première année bac, toujours 20 secondes ديال l'effort. Ou la même chose, c'est-à-dire 20 secondes de la récupération. بالنسبة تبارك الله الدراري أو les élèves ديال terminal, c'est-à-dire deuxième année bac, 20 secondes ديال le travail ou 10 secondes ديال la récupération. Sinon يبقى لنا le nombre des séries ou la récupération entre les séries. Donc بالنسبة les filles تقترح عليهم 2 séries, يعني la rotation كاملة يديروها 2 fois avec une récupération ou un repos de 2 minutes. بالنسبة les élèves ou بالنسبة les garçons, on vous propose 3 séries, c'est-à-dire série numéro 1, série numéro 2, série numéro 3 avec toujours une récupération ou un repos de 2 minutes. نتمنى تبقاو في المنازل ديالكم، تحترموا شروط الوقاية والسلامة،
تابعوا الدراسه ديالكم عن بعد، وايضا نتابعوا النشاط الرياضي من داخل المنازل ديالنا. تحيه لجميع التلاميذ وتحيه لجميع اساتذه ماده التربيه البدنيه.